السلام عليكم بنات، لاباس عليكم؟ هاني نتمنىكم تكونوا بصحة جيدة باذن الله. اهلا وسهلا بكم حبيباتي في قناتي وقناتكم يوميات سعديه بيوتي. اليوم حبيباتي جيت نوجد معكم واحد الحلوة اللي هي زويونه وسهلة وكتحمق بزاف ديال الناس. يلا بنات تبعوني. غادي نصايب هنايا اختي 6 ديال البيضات، وعندي زلافه ديال السنيده، وعندي زلافه ديال الزيت، وعندي قبصه ديال الملح، وعندي حامضه هنا حكيتها، وعندي فانيليا وحده. هنا بديت البنات السنيده والبيض وصافي، غادي نخلطهم مزيان. صافي البنات غنخلطهم نخلطهم مزيان ان شاء الله. وبالنسبة للبنات اللي غادي بغيتو نص ديال الكمية اللي غنصايب انا، غتصايبوا كاس ديال الزيت وكاس ديال السنيده، وغتصايبوا 3 البيضات اللي غتصايبوا في هذه الوصفة هذه. والطحين عادي كيبقى على حسب الخليط. وصافي هادشي اللي كاين حبيباتي. وبالنسبة صافي التزيين غتزينوها بالكوك ولا المهم كل واحد وباش بغى يزين غيزين. هذه ديال الكوك كتجي زوينة، انا مزينة هذه مصايبها ديال الكوك كتجي كتحمق حتى هي. واللي بغا كاينين اللي كيصايب نفس المقادير وكيصايب كيبدل يعني غا الزواق، يعني الزواق باش ما بغا كيزين وصافي. ايوا هادشي اللي كاين. وانا البنات هنا دخلت هذيك السنيده حتى حسيت بها دابت، وصافي غنزيد الزيت عليها حتى هو. هذاك الزيت غادي ندخل ان شاء الله فيها في هذاك البيض وديك السنيده في دوك القوام ان شاء الله. وعاد من بعد غادي نزيد الطحين بشوية بشوية عيني ميزان. بالنسبة للطحين ها ما كاينش العبار، يعني على حسب عينك ميزانك حتى تجمع لك العجينة. وصافي هادشي اللي كاين البنات. يا ليلى وصلت على نبي، يا ليلى وصلت على نبي، اذكر الله وانت ماشي، يا ليلى وصلت على نبي، ولا تلهيك السلام، يا ليلى وصلت على نبي، باش تحيي القلب الرشيد، يا ليلى وصلت على نبي، وبذكر الجلال، يا ليلى وصلت على نبي، من موت ونسان، يا ليلى وصلت على نبي، يا على دار سيدي، يا ليلى وصلت على نبي، قالوا لي في الشوارع، يا ليلى وصلت على نبي، ومولاي علي الرشاد، يا ليلى وصلت على نبي. يوم الحنخرج سرى نادي، يوم الحنخرج سرى نادي، واللي حاني يداويني بنية، واللي حاني يداويني بنية. عليت عيني نسمة وشبت صوتي صوربي، عليت عيني نسمة وشبت صوتي صوربي، وعرفتم يا سيدي. وهنا البنات راني شعلت البوطه ما قلت لكمش من الفوق ومن التحت، وصافي يعني ودخلت اللاطه حتى تشقات كيف شفتو هكاك، يعني ما طيبوهش بزاف باش ما تجيش ثاني قاصحة. انا شي وحيدات نسيتهم شوية، يعني حتى تحمرت ليا من الفوق شي شوية. صافي هنايا في التزيين البنات خديت الكوك وخديت الماء الزهر، هو اللي عندي هنا. صافي صايبت انا نص كاس، ولكن زدت من بعد بان لي باقي ثقيل. صافي حطيته في البوطه هكا فوق البوطه هكا شوية حتى اسخن هكا شوية، غلا شي شوية، وزدت عليه داك الماء الورد اللي باقي عندي. راك شفتوها ما هنا القوام هنايا بان ليا خفاف، لا بان لكم كيبان لكم خفاف هنايا. ايوا صافي هادشي اللي كاين. وصافي بالنسبة للتزيين انا دابا هنا بديت. كنصايب في هذيك الكاسرونه وكنصايبهم وكنعاود نهز نصفي وكنعاود نصايبهم في الكوك، وهما كنحطهم هنايا. ونتمنى هنا يعجبكم ان شاء الله باذن الله هذا الفيديو هذا. بالنسبة لشي وحدين عندي صايبناهم صغيرين شوية، حاولت نصايبهم لصقهم مع بعضهم، يعني لصقتهم مع بعضياتهم وصافي. وهاد الاولين اللي صايبتهم انا اصلا ما كنتش باغا من الاول نصايب زعما دوك الصغار، كنت بغيت نصايب وحده وصافي، ما باغاش نلصقهم مع والو. واللي بغى يلصقهم كيصايبهم صغيورين باش يلصقهم باش يبانو زوينين، ثاني كيبان ثاني داك الشكل ثاني زويون. المهم انا هادو اللي جاوني ها شي وحبات اللي هما قلال جاوني هنا صغار شوية ولصقتهم. ايوا هادشي اللي كاين حبيباتي. وهادو ما شفتو انا كنت بغيتها من الاول بغيتها هكا، كانت الاخت ديالي عاوناتني وصايبت لي شي حبيبات صغيرين بزاف وهما اللي حاولت نلصقهم هنايا. ايوا هادشي اللي كاين، ونتمنى ان شاء الله الفيديو يعجبكم، وما تنساوش لي اللايكات دابا هبط دير اللايكات، ولا كنتي باقي ما شاركتيش في القناة دير abonner دابا يلا. ونخليكم مع الفيديو ومع السلامة، فيديو جديد باذن الله تعالى. مرحبا لكم. خمان وينزقو من الدنيا مقارس الخوا ندمي عن خوا الدنيوي وتبدل دق جوختي باسلا ودوا ودا يمسوس تمضاضي شيبنا خيا وينزقو من الصيد مقارس الخوا ندمي عن خوا الدنيوي.